السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عايدة من قناة وصفات عايدة. نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. سعيدة بلقائكم في فيديو جديد، وإن شاء الله اليوم غادي نقدم لكم واحد المشروب اللي هو رائع جدا، المشروب الهائل لخسارة الدهون وخسارة الوزن. يعمل على نقصان حتى 5 كيلو في الأسبوع إذا قمنا بإرفاقه بواحد النظام غذائي اللي يكون صحي وقليل النشويات والسكريات. هو مشروب الرمان. كنظن انكم شفتوا الفيديو السابق خاص برجيم 3 ايام لفقدان 3 كيلوات من الدهون، والذي يعطي نتيجه رائعه جدا. كنتمنى تكونوا جربتوه وان شاء الله كنتظروا النتائج الرائعه. فهو رجيم جيد، يعني ما فيش شي حاجه اللي هي صعيبه او شي حاجه خايبه، بالعكس الرمان فاكهه رائعه، فاكهه من احسن الفواكه اللي كتعمل على العديد من الاجهزه في الجسم ديالنا، سواء الجهاز الهضمي او تتعمل ايضا على تصفيه الدم والعمل على تنظيم العصاره المعديه وتنظيف المعده وتحسين الهضم. فوائد ذكرتها في الفيديو السابق، لا داعي من انني نعاود نطول عليكم الفيديو. ففيديو اليوم يكون عباره عن المشروب اللي غادي نستعملوه، ولكن حبذا لو نذكركم بالنظام اللي تقدروا تمشيو عليه مع هذا المشروب. هذا صباحا نفيقوا نشربوا كاس كبير ديال الماء، حبذا لا يكون فيه ديتوكس ديالنا، سبق وقلتها في الفيديو اللي سبق. دائما هذاك الديتوكس حاولوا انكم تدخلوه في نظام الحياه ديالكم، يولي من الاساسيات تقوموا به يوميا، تشربوه كل نهار. فنشربوا ديتوكس ونفطروا فطور صحي، سواء بيض مسلوق او بيض مقلي في ملعقه صغيره من زيت الزيتون، او قطعه من الجبن القليل الدسم، او اللي ما كيبغيش يفطر بهادشي كامل ممكن انه يفطر بزبادي لايت او فاكهه، ليمون او موز. والموز هنا للاشاره، فالعديد من الناس عندهم خطا ان الموز كيغلظ او كيعطي سمنه او كيسمن او كيزيد الوزن. لا بالعكس، الموز هو من اهم الفواكه التي تدخل في الرجيم اذا استعمل بالطريقه الصحيحه. فممكن اننا نفطروا بواحد لافوكا او واحد موزه، او وبطبيعه الحال مع المشروبات المعتاده ديالنا اللي هي القهوه والشاي قليله السكريات، وانا شخصيا افضلها منعدمه السكريات، ولكن لما قدرتوش ممكن انكم تكتفيوا بانها تكون قليله السكر. يجي الوقت ديال السناك، غادي ناخذوا هاد الرمان حنايا كسناك. فوقت السناك مع العشاء ناخذوا رمان، وبطبيعه الحال مع عفوا سمحوا لي ما قلت لكمش في البدايه، المشروب ديالنا غادي يتخاد 2 مرات في النهار، مره قبل الفطور ومره قبل الغداء. من بعد الديتوكس غادي ناخذوا المشروب اللي غادي نصايبو ونفطروا فطور صحي، مع العشاء ناخذوا الرمان كسناك، وقبل الغداء غادي ناخذوا المشروب ديالنا ايضا لخساره الوزن، ثم نتغداو بسلطه عفوا او سالاد وبروتينات. لابد من حضور بروتينات، سواء اسماك او دجاج او لحم حب الديك الحبشي او لحم بقري خالي من الدهون، كل مشوي او شاورما او مطبوخ بدون زيوت. وبطبيعه الحال نقدروا نزيدوا واحد 3 المعالق ديال الارز او 4 ملاعق من المكرونه مسلوقه. ثم من بعد في الساعه الرابعه اللي يكون عندي سناك، ناخذ فيه ايضا حبه من الرمان او حبتين، وفي الليل ندير زبادي لايت او اون سوب، يعني حساء خضار، او وناخذ حبه من الرمان معصور عليها نصف ليمونه حامضه او نصف حامضه. هذا هو بالنسبه للرجيم اللي غادي يصاحب هذا المشروب. بالنسبه للمشروب ديالنا فهو غادي يتكون كيف كتشوفوا معايا من قشور الرمان. فهنا عندي قشور الرمان الطازجه، تقدروا انكم تستعملوا ايضا قشور الرمان اللي تكون ناشفه او ميبسه. فهذا موسم الرمان استغلوه، يعني فين ما تقشروا شي رمانه باش تاكلوها، خذوا هذوك القشور ديال الرمان ويبسوهم في الشمس او في الفران. عفوا تقدروا انكم تخبيوهم في قراعي يكونوا ستيريزي ديال الزاج وتسدوا عليهم، راه كيبقاو لمده طويله. تقدروا انكم ديروا لا بودغ ديالهم، طحنوهم جزء ديروه بودغ وجزء خليوه هكاك ناشف. ودابا ملي يكون الموسم ديال الرمان استعملوا الرمان اللي هو طازج. حبذا لو تاكلوه بالشحم ديالو، لان هاد الجلده الرقيقه هذيك هي اللي كتسمى الشحم،
فعندها فوائد رائعه جدا. اذا كيفاش غادي نستعملوا المشروب ديالنا؟ غادي نستعملوا فيه قشور الرمان، غنستعملوا فيه الزنجبيل يكون طازج، الا ما كانش ممكن اننا نعوضوه بنصف ملعقه من الزنجبيل. غادي نستعملوا شاي اخضر اي نوع، جبت لكم هاد الانواع بجوج اللي كنستعمل انا دائما، فكنت سبق وريت لكم هاد النوع هذا. كيف كتشوفوا سي لو تي فير سيترون فير، فيه لو تي و لو سيترون. ها هو هذا كناخذو من كارفور موجود، او هذا اللي كناخذ من ليستان ديال كاينش كناخذو معلقه ديال اتاي عاديه اللي كنشربوا بكل بساطه. بغينا نزيدو شي ورقه النعناع نزيدوهم للطعم فقط، ما كيديروا حتى شي حاجه على المفعول. المفعول كيكون بقشور الرمان بالزنجبيل وبالشاي الاخضر. ما بغيناش نزيدو هذوك الورقه ديال النعناع ماشي مشكل. الطريقه هي اننا كناخذوا الماء كنطيبوه وكنخليوه يفتر 3 ديال الدقائق. كناخذوا قشور الرمان كيف كتشوفوا معايا، كنوضعوهم في واحد الكاس، يعني طريقه بسيطه ماشي شي حاجه اللي هي معقده. قشور الرمان نوضعوهم في كاس بحال هكا كيف كتشوفوا، وكناخذ لو تي ديالي. كيف قلت لكم الا ما كانش الشاي هذا اللي ديال لي باكي، ممكن انكم تستعملوا الشاي العادي، يعني ما فيه حتى شي مشكل. ثم غادي ناخذ واحد القطعه ديال الزنجبيل، قطعه ديال الزنجبيل، وغادي نديرها ها هانتوما. هذا هو القياس ديال القطعه ديال الزنجبيل. غادي نقيها، كتشوفوا صباعي فيهم الاحمر، كنت دايره واحد فيرني وما بغاش يتزول، بقى هكا كدير. فكنقطعوا شرائح هنايا كيف كتشوفوا، او نحكو اللي بغيت ماشي مشكل. فوالا قلت لكم هذا باش تعرفوا مكونات الوصفه. صافي، وكنجيب الماء اللي طيبته خليته حتى كيفتر، وكنخويه على المكونات ديالي، ومباشره كنغطيهم باش هادوك الزيوت الطياره اللي في المواد اللي عندي ما تزولش. دونك هذا هو المشروب ديالي. غنخليه انا كنخليه ساعه ونص ساعتين، عاد كنبدا نستعملو او نشربو. فكيف كتشوفوا هذه هي الوصفه ديالي. لاباز ديالها هي الرمان، قشور الرمان، الزنجبيل الطازج والشاي الاخضر. فوالا هذا هو المشروب ديالنا. كنقوموا بالاخذ ديالو كيف قلت لكم قبل الفطور قبل الغداء، وجوج مرات في اليوم كافيين جدا. كنصاحبوه بالاكل ديال الرمان في الوجبات في لي سناك مع العشره ومع 4 د العشيه، وحبذا لو نتعشاو بشي وحده ونعصروا عليها عصير الليمون في نهايه اليوم. وبطبيعه الحال كنحاولوا هنا ناخذوا كميات كبيره ديال الماء خلال اليوم، لانها كتعطي واحد المفعول رائع جدا. كيف كتشوفوا المحلول ديالنا غادي تخليوه هكا مده ديال ساعه ونص او ساعتين، عاد تبداو تشربوه. يعني الصباح من يلاه تفيقوا تقدروا انكم تصايبوه هكا الا كتفيقوا مع 6 قبل ما تمشيو للعمل ديالكم، تشربوه قبل الفطور. بالنسبه للسيدات خلاص اللي في المنزل راهم غادي يعرفوا كيفاش الوقت اللي يصايبوه فيه. المهم انه يتخاد قبل الفطور وقبل الغداء. مهم جدا اننا نقصوا من السكريات ونقصوا من الدهنيات والنشويات. الكربوهيدرات خاصه هما يعني العدو الرئيسي لهذا المشروب. خلال اسبوع بحول الله تفقدوا 5 كيلوات بالنسبه للاوزان اللي فوق 90. دائما تنقول الاوزان الكبيره تفقد وزن كبير، وكلما اقتربنا الوزن المثالي كلما كانت الخساره اقل. سعدت جدا بلقائكم، كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوا هذا المشروب. غادي يجوني اسئله في التعليقات الا ما كانش الزنجبيل طري واش ممكن ندير بودره. قلت نصف ملعقه صغيره من الزنجبيل بودره ممكن طبعا. الا ما تواجدش الشاي هذا ديال البواطه واش ديال الساشي واش ممكن ندير الشاي العادي. نعم، ملعقه من الشاي العادي المغربي اللي كنعمروا به اتاي ديالنا. ممكن نزيدوا ورقه النعناع للطعم، ولكنها الا ما كانتش متواجده لا يغير في الوصفه شيء، فهي فقط للطعم. هادو اسئله اللي غنلقاهم انا اكيد انني غادي نلقاهم في التعليقات، ف يعني يستحسن انني نستبق الامر ونجاوب عليهم قبليا. فوالا هذا كل ما يتعلق بهذا الفيديو، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي على وعد بتقديم ريجيم
خارق وصاروخي لمده 5 ايام. انا كنعرف ان هادو هما الريجيمات اللي كيكونوا مطلوبين في القناه. ريجيم مده 5 ايام لخساره 5 كيلوات، ريجيم الطوارئ، على وعد بتقديمه ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنحاول يا اما السبت يا اما الاحد على اقصى تقدير، لان الناس بغاو بزاف دابا العطله وهذا وخارجين مسافرين مع وليداتهم، فبغاو ينقصوا شويه ديال الوزن قبل السفر. فعلى وعد بتقديمه يوم السبت ان شاء الله ريجيم طوارئ لكل من يرغب في القيام به. فوالا هادشي اللي كاين مع الريجيم ديالكم. ما تنساوش الا عندكم شي ادويه تاخذوها بطبيعه الحال، ما تنساوش ادويه ديال الانيميا ما تهملوهاش، ما تنساوش الادويه ديال الضغط والسكري. وبالنسبه للناس اللي عندهم الضغط والسكري قبل البدايه في اي ريجيم ضروري جدا من الاستشاره الطبيه. دمتم في رعايه الله، والقاكم في الفيديو اللاحق بحول الله. الى اللقاء.